تعرف، الكثير من المقولات، الحكم، الأمثال الشعبية، الاقتباسات وحتى الآيات المقدسة تتكرر على مسامعنا أو تتردد على ألسنتنا إلى حد الابتذال، وتبدو وكأنها بسيطة جدا على الفهم، لكن المشكلة هي أننا ربما لا نفهمها جيدا كما ينبغي. هل هي بتلك السهولة؟ من هذه العبارات الكثيرة والجميلة والعميقة، لكن بنفس الوقت مثل ما قلنا مستهلكة من كثرة التكرار، عبارة كن أنت. Be yourself. هذا الفيديو بيكون استثنائي مختلف شوية. حبيت أخذ رأي وأفكار شخص آخر غيري، فأعتقد كان الإنسان المناسب أكمال، صديقي وزميلي في الجامعة. اتفق معي في أن هذه العبارة استهلكت كثيرا من كثرة التكرار وفقدت شيئا من معناها وعمقها. It's very complex things, but yeah, I could say literally people tend to overuse it so much instead of understanding what behind it actually. Yeah. سألته سؤال صراحة كنت متوقع إجابة ثانية، لكن إجابته كانت جميلة وأعطتني فكرة أجمل من فكرتي. قلت له إيش أول شيء أو أول سؤال يطرأ على بالك لما واحد يقول لك كن أنت, be yourself? The first thing would come to my mind would be, am I look like I'm trying to act like someone else? Right? Yeah. بالضبط، تماما إلى حد ما. كأني أقول لإنسان أو أنا أقول لك يا أخي كن صبورا. هذه بمعنى آخر أو بطريقة أخرى أني أريد أقول لك أنت لست صبور، أنت مش صبور. فأنا لما أقول لك كن أنت، هذه بطريقة أخرى كأني أقول لك أنت لست أنت، أنت مو أنت وأنت جعان. فعلى طول السؤال بيجي بالك، إذا أنا مو أنا، طيب من أنا؟ من هذا الأنا اللي المفروض أكونه أنا؟ فاهم حاجة أنت؟ ولا أنا مش فاهم حاجة. فبكون الآن وضعتك أمام سؤال وجودي تقريبا ما لهش إجابة. فبتروح البيت، تحاول تنام، ما بتنام، يوم يومين، أسبوع أسبوعين، شهر شهرين، بعدين بجي لعندي يا أخي أنت عملت فيا إيه؟ أنا مين؟ بيكون إجابتي شوف صديق، هذا سؤال ما له جواب. حتى إن كان واحد يحاول يجاوب عليه فلسفيا، يعني بتكون إجابات مجردة هكذا عامة، ليست تفصيلية، وما بتكونش راضي عن هذه الإجابة. فتعال أقول لك إيش السؤال المناسب لطرحه في هذا المكان. وهو أول سؤال يطرأ على بالي لما واحد يقول لي كن أنت، هو سؤال كيف أكون أنا؟ طبعا بكون دجال وكذاب إذا قلت لك إني أعرف الإجابة عن هذا السؤال، لأن نفس الكلام يفترض أن تكون الإجابات هكذا عامة مش تفصيلية. سأعطيك نقطتين في رأيي كمحاولة الإجابة عن هذا السؤال. النقطة الأولى هي أن لا تحاول أن تكون غيرك أو أن تكون نسخة من إنسان آخر. تقريبا هي شيء واضح، يعني إنه إذا أردت أن تكون أنت ينبغي أن لا تكون شخص غيرك. هذا ما معناه أنه لا تتطلع لأن تكون مثل الإنسان، يعني تقتدي به أو أنت معجب به تريد أن تتبنى شيء من أفكاره أو طريقة حياته. يعني هذا ما معنى هذا الكلام، وذكرنا هذا في المحادثة بيني وبين أكمال. We always get inspiration from others in a way that we rationalize and put it into ourselves, right? We do you believe in that we learn from other people? Certain behaviors, right? Sure. Yep. فالقصد أنه أحيانا أنت تحب شخص أو معجب به، والآن السوشيال ميديا فتحت مجال واسع لهذا الشيء، لكن للأسف في ذوبان، في نسخ متكررة. يعني على سبيل المثال أذكر زمان كريستيانو رونالدو حلق كذا حلاقة مميزة وكان يونيك، كان فريد يعني. لكن اليوم الثاني تلاحظ أن الشارع كله كريستيانوات، كلهم نسخ، ولا واحد متفرد مثل كريستيانو. الواحد اللي كان متفرد اللي شعره عادي. فأنا ما أقول له لو عجبتك حلاقة ما تحلقها، لا يحلقها أنا لا تشتي، لكن تأكد إنه ما تكون نسخة أخرى فقط لأجل التقليد بس. فيتبنى أفكار، مناهج ناس معينة أنت معجب بها ممكن تتبناها، لكن فيما يتفق مع قيمك أنت ومبادئك أنت الشخصية، بحيث تحافظ على
كيانك. يعني انه احيانا انت تعجب بانسان وتبدا تقتدي به، في نهايه الامر تخسر نفسك وتصبح هو بدلا من ان تكون انت. ذكر اكمال اكمال ذكر الشيء جميل عن الكتب. انت لما تزور مكتبه تزور ركن Self-help books, they got thousands of books talk about how to be yourself. Yeah. Yeah, exactly. so many books, so many ideas, so you get confused. Of course, man. But that kind of particular approaches and ways for them to develop themselves, I believe that it only works for them. If they start to write a book, yeah, they will share it, but maybe it doesn't work for other people. Yeah. هذا كلام صحيح. يعني وأن تقرأ كتاب مش بالضرورة ينفع معك. يعني هذا الكاتب كاتب الكتاب في النهاية يشرح تجربته الشخصية، خصوصا إن كان مفصل. إن اتبعت هذه التجربة خطوة بخطوة أنت في النهاية تكون هذا الشخص مش أنت. أحيانا ما تركب معك، ما تضبط معك، فإذا ما زبطت معك اضبطها جانبا يعني، ودور على كتاب ثاني، دور على منهج ثاني، على طريقة أخرى. ربما إيقاعك أنت ما يتوائم مع إيقاع هذا الشخص مهما كان شخص كبير وأنت معجب به. فلا تصدق إذا جاء واحد مهما كان كاتب هذا جاء يقول لك إذا أردت أن تكون أنت وتتعرف على نفسك فعليك باتباع تعاليمي بالتفصيل، هذه الخطوات خطوة خطوة. كلام فاضي. ليش؟ لأن الإجابات لا ينبغي أن تكون تفصيلية، كل إنسان له طريقه الخاصة. الإجابة لابد أن تكون كإشارات طريق، مش الطريق نفسه. إذا مشيت طريق ذاك الإنسان تصل إلى ما وصل إليه لو قدرت يعني تقريبا. لكن إشارة طريق لك طريقك الخاص وله طريقه الخاص. لذلك تتعدد الطرق، ترى الناس عندهم مناهج مختلفة، مش بالضرورة كلهم مخطئين وأنت المصيب، ومش بالضرورة كلهم مصيبين وأنت المخطئ. فقط ابحث عن طريقك الخاص. طيب النقطة الثانية وهي عنوان الكتاب. عنوان الفيديو اللي هي لا تحاول أن تكون أنت. تقول لي أنت الآن حيرت أنا كيف ما أحاول أن أكون أنا؟ مشكلتي فقط مع كلمة حاول، أنه تحاول أن تكون أنت. احذف حاول، فقط كن أنت. سؤال عشان أشرح هذا الموضوع. أنت هل تحاول أن تكون إنسان أم أنك فقط كائن بشري، كائن إنسان؟ تعرف يعجبني الكلمة، أحب هذه الكلمة بالإنجليزي، كلمة human being، مش trying to be a human being، يعني إنسان كائن. فكل ما حاولت أن تكون أنت كل ما انفصلت عن ذاتك أكثر فأكثر فأكثر. ليش؟ لأنه ستبدأ تفكر كيف ينبغي أن أكون عليه، فتخلى عما ينبغي أن تكون عليه. ليش؟ لأنه إذا بدأت تفكر فيما ينبغي أن أكون عليه، كيف ينبغي أن أتصرف في هذا الموقف وكيف وكيف وكيف، هذه ليست أنت، هذه نظرة المجتمع لك، هذا إشباع لتوقعات المجتمع والناس من حولك. لكن أن تكون أنت، أن تكون تلقائي، تتفهم شخصيتك، تتفهم من أنت، تقبل هذا الشيء. القبول مفتاح عظيم. تقبل هذا الشيء بعدين تتصرف بشكل تلقائي، طبعا مع وضع في الاعتبار أنه نحن عندنا شخصيات متعددة. يعني أنا مع نفسي شخصية، وأنا مع عائلتي شخصية أخرى، وأنا مع أصدقائي شخصية تماما أخرى، مع مدرسية تختلف الشخصيات. لكن النقطة هي أنه ما أحاول أتصنع شخصية غير الشخصية التي أنا عليها. يعني وأنا مع أصدقائي ما أحاول أتصنع أني إنسان هذاك الملهم، الإنسان الحكيم. لا، ليش؟ صاحبي يا أخي. فمحاولة أن تكون أنت هي فقط محاولة بائسة لإشباع رغبات الآخرين أو توقعات الآخرين فيك. تعرف أنا تعمقت في هذه العبارة، كن أنت، بالتفكير في الزهرة، بالتفكير في الزهرة. أنا أحب الزهر، لكن اللي أفترضه أنه هي جميلة لكنها لا تعرف أنها جميلة، أو بالأصح هي لا تحاول أن تكون جميلة. الزهرة جميلة كما هي، لذلك تجدها فيها أشواك، تجدها تمر بمراحل، مرحلة مغلقة وبعدين تتفتح وبعدين تنتهي للذبول وتنتهي. إذا كانت الزهرة تريد أن تكون جميلة ستنزع عنها أشواكها
وستظل متفتحة طول عمرها وستنمو في كل وقت وحين. في ذلك الوقت صراحة الزهرة ستكون قبيحة، أو على الأقل لن تكون بالجمال التي هي عليه الآن. فما أدري إذا كان هذا له علاقة بما قلته الآن، لكن تقريبا مولانا جلال الدين الرومي قال يوم من الأيام: طلبت من الزهرة أن تحدثني عن الله ففاحت عطرا. فاللي أفهمه الآن حسب هذا الكلام اللي نتكلمه أنه الزهرة لها لغتها الخاصة العطر، فما تكلفت، ما حاولت تخترع لغة أخرى، ما حاولت أن تكون بني آدم مثلا تنطق بكلام عن الله عز وجل، فقط كانت هي وفاحت عطرا. هذا كان كل شيء، شكرا للمشاهدة. هنا شيء من نور، أنت نور، نور على نور. السلام عليكم.